وعد الله وعد الله وعد
إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. أولم يسيروا في الأرض فينظروا أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. ऐसी तिलावत के समाज के दौरान दुआ मांगी मौलाना साहब उससे सलाम की हमारे दरमियान मौजूद है। كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما وجاءتهم رسلهم بالبينات ما شاء الله. فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا. ثم كان عاقبة الذين أساءوا
والله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ما شاء الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر
وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر ليلة القدر ليلة القدر ليلة القدر ليلة ليلة القدر. سبحان الله. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر ليلة القدر ليلة القدر ليلة القدر ليلة القدر ليلة القدر. ليلة القدر. سبحان الله. سبحان الله. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر.
شهر تنزل تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر طلع الفجر صدق